الركراكي وليد البطل. وليد، ماذا تقول في هذه الليلة التاريخية حتى بعد تعادل كرواتيا الذي ربما استاء منه البعض؟ أن تقول تعادل إيجابي أمام منتخب قوي، لدي الثقة في هذا المنتخب، اليوم يتأكد ذلك. الصراحة اكيد كنا عارفين كاس العالم ماشي سهله. كنا كنديروا بزاف د غلط. احنا بلاد عربي، كنمشيو ديما باش نديروا spectacle ونبينوا ملي كنعرفوا نلعبوا الكره. بالحق كتشوفوا ديما مع الفراقي ديال l'Europe ولا ديال الميريكان، sud-américains، كنصيدوا ما كندوزوش. حنا l'objectif ديالنا من الاول هي ندوزوا بهذا ال groupe، ال groupe اللي ماشي ساهل. بالحق مازال ما درنا والو. انا فرحان surtout على الجمهور المغاربة اللي جاو يساندونا على بلاد العربي. احنا في بلاد ديال قطر، بغيت نقول لهم bravo bravo على شنو داروا على بلاد المسلمين، وبغينا نفرحوهم. هادشي اللي مهم. حنا بغينا نتقاتلوا باش نوريهم لي الكره العربية عندها تاريخ. من حق الجمهور المغربي أن يحلم. اه bien sûr. شوف، هاد الجمهور غير الناس ديال كازا اللي يمكن يقدروا يعرفوا الجمهور المغربي. كيبغوا الفرقة ديالهم، كيبغوا بلادهم. عاونونا عاونونا بزاف. اليوم ما كانش سهل الماتش مع بلجيك، كانوا عندهم كره، كان خصنا نجريو. بحال ملي عندك هاد الجمهور كيعاون، بحال ما درنا والو غنعاودها. ما خصناش نطيحوا في ديك l'euphorie بحال اللي درنا شي حاجه. خصنا نكونسونطراو دغيا على كندا. عندنا بزاف دراري اللي ملي blessés، بزاف دراري لعبوا blessés اليوم، حكيمي، مزراوي، سايس، الجول. غنتقاتلوا باش ان شاء الله نكونوا في مستوى الماتش اللي جاي. ألف مبروك. الله يحفظك. ألف مبروك، شكرا جزيلا. يوسف حمد الله. نعم. كي داير؟ اذا مع يوسف نصيري، مع عبد الرزاق حمد الله، هنا تكمن وحدة المنتخب المغربي. مهاجمان يتنافسان على مركز لكنهما يعشقان مساندة المنتخب المغربي في كل لحظة، كل واحد يركز فقط على المجموعة. عبد الرزاق، مرحبا بك في هذه الليلة التاريخية، ماذا تقول؟ واش غادي نقول؟ الحمد لله، فرحانين بزاف، اللهم لك الحمد. هذا من فضل الله سبحانه وتعالى ومن فضل جميع الناس اللي تاقوا في هذه المجموعة ومن فضل جميع المشجعين، لا المغاربة ولا العرب كافه. واللهم لك الحمد. هذه مباراة اخذنا منها ثلاثة نقاط. ان شاء الله لازم المباراة الجاية ان شاء الله نلعب على الفوز باش نضمن التاهل 100% ان شاء الله. يوسف، يا لها من ليلة، وهنا فرحة الجماهير ما زالت مستمرة وستستمر. الصراحة فرحة كبيرة بالنسبة لنا وبالنسبة للجماهير والشعب كامل ديالنا. الحمد لله، قدمنا أداء مزيان، النتيجة إيجابية كانت، حافظنا على الشبكة ديالنا، ما خديناش الهدف. وكيف ما كنقولوا، كنشكر الجماهير، كنشكر اللعابة على هذا الشيء اللي قدموا. وهنا حنايا ما كنتنافسوش هنايا، بالعكس حنايا كنتعاونوا هنايا باش نعطيو نتيجة إيجابية للمنتخب المغربي. ما كنلعبوش على حساب واحد يلعب على راسه ولا هادي. كنلعبوا على حساب ال tenue هذا وعلى الشعب المغربي ان شاء الله باش يكون فرحان بينا. ألف ألف مبروك. الله يبارك. ألف مبروك، ألف مبروك. عودة إليك للكرة المغربية. وبطبيعة الحال يوم تاريخي أننا استطعنا أننا نحققوا الانتصار في المونديال اللي غاب علينا مدة طويلة هذه. الحمد لله. كنبغي نشكر الجمهور اللي حضر اليوم بكثافة وساندنا من الدقيقة الأولى لآخر الثانية في الماتش. الحمد لله. كنبغي نهنئ اللاعبين ونبغي نهنئ الجمهور اللي ساندنا اليوم، والحمد لله ومبروك علينا. كيف كانت الأجواء مع الجماهير الآن؟ الجمهور المغربي كيبقى جمهور كبير. صراحة أجواء عالمية زوينة. كنبغي نشكرهم، وإن شاء الله مازال ما درنا والو، مازال أمامنا مباراة كندا. بماذا تشعر يحيى أنت؟ بطبيعة الحال كنشعر بالفخر، والحمد لله ربي وفقنا أننا انتصرنا اليوم، ومازال عندنا مقابلة جاية. نحتفلوا اليوم ونعاودوا نوجدوا ثاني إن شاء الله مقابلة كندا. وفقك الله، وفقك الله. عودة إليك، عودة إليك.